غادي نحاول اليوم نعطيكم المحطات الأساسية المهمة تجي في كومبوس فرونس. إذا في واحد بعض الدقائق. إذا هنايا غادي تكون أول حاجة هي الانسكريبسيون، إدخال المعلومات الخاصة، ثم غادي نشوفو داكشي إيطاب باغ إيطاب. الإيطاب الأخيرة هي لا سوميسيون ديال الدوسيي، وأيضا البايمون ديال كومبوس فرونس اللي كيكون في كريدي دو ماروك. ما واضعينش لو ريب ديالهم ولا ما واضعينش يعني لو نيميرو دو كونت ديالهم، وبالتالي كتمشي للمؤسسة ديال البنكية وكتقول لهم بغيت نخلص الكومبوس فرونس لي فغي ديال ايتود دو دوسيي، وكيخلصو كيعطيوك واحد لو غوسو. هداك لو غوسو كتخليه عندك لأن ماشي مهم. فهما اون فوا لي بايمون كدوز راه كياخدو معاك ان رونديفو. بيان سور هادو دو شوز لي كيل فو لو فير اون باراليل، كو سا سوا خلصتي عاد كملتي لا سوميسيون ولا درتي لا سوميسيون ديال لو دوسيي عاد خلصتي. اذا ماشي مهم الترتيب، اللي اساسي هو انك لما خلصتيش راه ما غاديش يقراو لو دوسي ديالك. اذا هنا فالمرحله الاولى كنبداو لانسكريبسيون. اذا كنمشيو بور سانسكرير. فوالا، اذا هنا غادي ندخلو، غادي يطلبوا منا خص يكون عندنا واحد الايميل يكون فاليد باش كيرسلوا لنا فيه واحد الرساله باش ناكتيفيو لو كونت ديالنا، وبطبيعه الحال هذيك ضروريه. اذا هنايا غنمشي كومبوس فرونس ماروك. اذا هنا غادي نمشي ماروك، حنا كنتكلموا دابا على كومبوس فرونس ماروك. نحاول نركز يعني على المغرب وعلى بيان سور على يعني فئة ديال البكالوريا، ما غاديش ندير الفئة ديال الماستر وديال الدكتوراه، رغم أن راه المراحل يعني ماشي مختلفة بزاف. هنا كل ما الموعد قرب ديال نهاية الأجل إلا وكيبقى مشكل في التسجيل ولا في لاسوميسيون ديال لو دوسي. لهذا الواحد خصو يعمل هاد المسائل أما يعني كل ما كان بعيد قبل لو 15. إذا هنايا خاص يكون أدريس إلكترونيك تعاود تسجلها، نون دو فامي، البرينون، ثم لو سيكس، ثم دات نيسونس، بي نيسونس، ليو دو نيسونس، لا كارت ناسيونال ولا التيتر ديال الكارت سيجور ولا الباسبور. كتدخل وقتاش غادي تسالى، دات ليميت دو فاليديتي إلى آخره. أبري كتعمل جاكسبت اي جو سويت مانسكرير و كريي مون كونت. فوالا، إذا هاد المراحل كاملة غادي نعملوها ثم نتابع. فوالا، كنمشي لهنا كنلقى الايميل ديالي، كندخل جو في اكتيفي. هنا غادي يطلبوا مني ندخل l'adresse électronique et le mot de passe après confirmation ديال le compte ديالي. après confirmation ديال le compte ديالي. فوالا، إذا ملي كندخلهم كنمشي et je me connecte l'application. غادي ندخل تما جو مكونيكتي لابليكاسيون ديالي، غادي نتكونيكتا تمايا. هنا انا كندخل، هنا كيعطيني دي زانفورماسيون اللي خصني نمشي للمراحل ديال جو سوي كونديدا، شنو هما لي زيتاب اللي غادي نعمل فيهم وشكون هما يعني لي دات مهمين هنا اساسيين. وهنا حتى يعني لي زونيفرسيتي اللي ممكن انني بوستولي ليهم. هنا بريمير اني، دونك هنايا عندنا بريمير اني ديال ليسونس، ثم عندنا لي دي اي تي و لي زيكول داركتيكتور. هادو بالنسبة من لو 1 حتى لو 10 فيفريي. إذا هادو بالنسبة لليسونس 2 و L3 و بوليتيك autre formation connectée à Campus France. فوالا، إذا بالنسبة للبكالوريا لو 15 ديسمبر. بالنسبة اللي بغا يسجل في ليسونس بريمير اني، دوزيام اني و تروازيام اني يعني حتى من لو 1 حتى لو 10 فيفريي. داكوغ. إذا هنايا دي زانفورماسيون على لو ريست، تي سي اف شنو اللي مطلوب إلى آخره، فيريفي لا بروسيدور، لا ناسيوناليتي، ثم هنايا لا فاز ديال جو سوي اكسبتي. إذا نكونو شوية بلي براتيك، غنمشي جو سوي كونديدا. دونك هنايا غادي نلقى دي زانفورماسيون ديالي خصني نبداهم. إذا هنايا حتى شي حاجة ما عندي كومبلي، غادي نبدا لي زانفورماسيون بيرسونيل، ثم كاينه جو رومبلي مون بانيي و
الى اخره. بالنسبه لي زيتاب ديال كاين فيها سيتوياسيون بيرسونيل ولي ديبلوم ولي كومبيتونس. الا بديت هنايا غادي ندخل غادي نلقى هنا دي زانفورماسيون. هنا ممكن انني موديفيي لا فوتو. اذا هنا غادي نمشي سي با غادي ناخذ فوتو هنا نعملها فوالا. دونك اون في باش تسجل هنا يكون عندي واحد لو نيميرو ديالي هنايا. فوالا ها هو هاد النيميرو هو اللي غادي نعطي لهم يعني في التسجيل ملي نبغي ندير الاداء نخلص. ها هو درت هنايا دونك تيليشارجيت فوتو دونتيتي. لا ميم شوز هنايا لي دوني ديالي كيطلعوا. ممكن نزيد جوستيفيكاتيف. هنا ممكن انني كندخل باش كنزيد جوستيفيكاتيف. شوز هنا غادي ندخل غادي ندير جوستيفيكاتيف حتى هو غادي نتيليشارجي جوستيفيكاتيف ديالي. هنايا لي كوردوني خصني نزيد نكملهم. اذا هنا لي كوردوني خصني نكملهم هنايا. اذا فوالا ثم كود بوستال ندير ان كود بوستال نيميرو التليفون ريجيون ديالي ندير هنايا مثلا ندير غابة. هنايا ندير لا فيل ندير غابة لا سيري ماشي مشكل. اذا ندير ان نيميرو التليفون ندير انديكاتيف هنايا 6 et je vais enregistrer. هنا باش كيطلعوا كاع هاد لي زيتاب كومبلي. فوالا هنايا سيتوياسيون هنايا عندي على حساب لا بورس. دونك هنايا بالنسبه الا كانت عندي شي بورس غادي ندخلها. انا غادي نشوف لي بورس اوروبيان الى اخره. كاين مجموعه ديال لي بورس اللي كاين هنايا. بورس ديكسيلونس ايفيل اذا ايراسموس. ما كانش هنا كندير جو نو سوي با دون كاتيجوري وغادي ندوز. فوالا كيبقى ليا باركور ديبلوم. اذا هنايا خصني ندخل غادي ندخل هنايا لي زاني ديالي ديتود. غادي ندخل لي زاني ديال الكوليج. فوالا هنايا اني الكوليج غندير اجوتي. ثم غادي يعطيني هنايا on va faire par exemple comme ça 2019 بقى دائما في ميم ريجيون. دونك je vais faire Rabat. غادي يعطيني لي ليسي اللي كاينين تمايا. je vais choisir mon lycée. ثم غادي ندير après tronc commun puisque داك مثلا ندير tronc commun ديالي مويان. غادي ندخل المويان لان هادو ماشي مهمين ماشي مهم هذا. وهنايا كاركتير غادي نتكلم على الا بغيت نتكلم شويه على هاد العام شنو قريت فيه الى اخره يعني كومونتير. ثم غادي نزيد جوستيفيكاتيف حتى هو غادي ندخلو لا ميم شوز. كون جي كليكي سي غادي يعطيني باش نزيد الجوستيفيكاتيف ديالي. نزيد البريمير اني باك لا ميم شوز. on va ajouter première bac ou après on va ajouter le baccalauréat ديالي. مثلا si je prépare le bac j'ai pas يعني je prépare ce diplôme. اذا هنايا ما غاديش يعطيني لما ندير جو بريبار حيت 21. دونك ما عنديش ما عنديش الباك مازال ما وجدتوش. وبالتالي ما غاديش يطلب مني جوستيفيكاتيف. فوالا دونك هنايا لا ميم شوز. دونك je vais enregistrer. غادي يكون عندي ديال البريمير اني هنايا كيف ما كتشوفوا هو كومبلي. لا لوطخ ils sont pas complets. اي حاجه كانت ناقصه راه خصك حتى تضيف. يعني هنايا حتى غادي نزيدو لو بولتان ديالي الى اخره. لا ميم شوز هنا جوستيفيكاتيف كومبلي الى اخره. يبقى ليا ديال لا كارت ناسيونال حتى هو حتى نضيفو ولا ديال الباسبور. داكوغ دونك لا ميم شوز هنايا غادي نمشي مي كومبيتونس لينغويستيك. عندي دو كا دو فيغور. سوا عندي لو تي سي اف دي ا بي موجود. دونك هنايا في هاد الحاله غادي ندخلو غندخل لو نيميرو ديالو ندخل لو سكور. اذا هنايا جو كليك سور اجوتي. غادي ندير واحد لا دات ديالو. مثلا دوزت لا سيسيون ديال هادي ولكن هاد لا سيسيون مالوغوزمون تكون مازال ما خرجاتش. دات ديكسبيراسيون غادي نزيد عامين. هادي date d'expiration. Donc voilà. Numéro, donc on va mettre un numéro. هنايا
B2 يعني سكور جلوبال 420 باغ اكزومبل، وهادو واخا منعمرهمش جو في اونريجيستري. كون جو في سا غادي يطلب مني بهذا بمعنى ان راه عندي جوستيفيكاتيف، وبالتالي خصني ندخلو. داكوغ، سينون جو دوا سوبريمي. اللي ما عندهمش تي سي اف ممكن انهم يمشيو لهاد لابارتي هنايا، يعني في هاد الحالة اذا هنايا جو في سوبريمي فوالا باش نعاود نرجع ليطا اللي ما كنديش تي سي اف. غيعطيني هنا مون نيفو دو فرونسي. في هاد الحالة هادي كندخل لو نيفو ديالي ديال الفرنسية. و bien sûr est-ce que tu as fait des études oui en français. البلاد اللي قريت فيها المغرب، لا ريجيون، دونك باش يبقى عارف التناسق. واخا هذا ماشي مهم لان هادشي هذا كامل يعني سي جوست ان كونت اللي ما غاديش نفاليديه من بعد، لان سي جوست بوغ مونطخي لي ستوديون ديالنا شنو كاين هنايا. ليتابليسمون دونك جو في شوازيغ ليتابليسمون. دونك هنا شنو غيعطيني سونتر دو فورماسيون الى اخره، كول ادمينستراسيون. هنا ديال لي زيتود سوبيريور. دونك هنايا شنو درت هنايا نورمالمون فوالا. دونك هنا جو في شوازيغ établissement ديالي فوالا. دونك هنايا فوليوم entre 100 et 500، durée على ما بين 3 حتى 4 ولا من 3 جوج، نيفو اتان يعني واش هنا افونسي اي جو في انريجيستري. دونك هادو الواحد خصو يشوفهم. وبالتالي في هاد الحالة كيعطيك حتى هادي كتولي عندك هنايا كومبلي. اذا هادي كتبقى ماشي كومبلي، حنا غادي ندخلو لاكارت الى اخره وهادي ماشي كومبلي. يعني هنا ملي كنجي جو سوي كونديدا دائما كيعطيني هنايا كيعطيني مون جوستيفيكاتيف انكومبلي. داكوغ، دونك هنا ملي غادي ندخل غادي نشوف غادي نلقى خصني نضيف هاد المعلومات هادو فوالا مع الكونيكسيون شويه ثقيله. دونك فوالا، دونك هذا ها هو درتو واخا ما كان عنديش تي سي اف ها هو وجد، ولكن يعني راه في الغالب خص من بعد تزيد تي سي اف لان هادي عيب بوغ سو ميتر لو دوسي ما يكونش عندك مشكل. هنا لا ميم شوز، هنا عندي ان بروبليم مازال ما دخلتش لاكارت ناسيونال. فوالا انا دخلت الان بالنسبه الفوتو، بالنسبه لاكارت ايدونتيتي دخلت لاكارت ناسيونال، بالنسبه لي كوردوني، بالنسبه للسيتوياسيون بارتيكولير اذا ما عنديش اخر، وبالنسبه مون كورسوس. اذا هنايا مازال 2020 ممكن كنزيدو هنايا، يعني نزيدو اني دو ليسي. ممكن لا ميم شوز غادي ندخلو تمايا ندير اجوتي باش يكون عندي 3 زون على الاقل. نقدر ندير سنه، يعني ندير بالنسبه لي في بريمير اني لافاك غادي يزيد، غادي يدير الباك، غادي يدخل ديك الساعه لان تكون عنده 2020 يكون في عنده البكالوريا، وبالتالي خصو يزيد الباك، خصو يزيد لو نوت الى اخره. اذا هنا كتبقى انت كتدخل على حساب لي زاني اللي عندك هنا. اذا على حساب الكورسوس ديالك، يا دير 3 اني يعني ترون كومون بريمير اني والباك اون كور، يا الا كنتي خديتي الباك راه تزيد لا كاتريام. اذا هنايا فوالا لا سيتوياسيون بيرسونيل كومبلي، الباركور كومبلي، عندنا لي كومبيتونس فوالا. دونك هنا سي بيان. دابا غادي نمشي باش نعزل لي زيتابليسمون. اذا لي زيتابليسمون حتى هما البانيي ديالي، البانيي ديالي عندي فيه 7. دونك البانيي عندي فيه 7، خصني نختار هاد 7. دونك هنايا كندير اجوتي انفورماسيون. هنا بالنسبه للفورماسيون عندي كل واحد يعني الطريقه ديال البحث ديالو واش غادي يبحث. اذا عندنا 4 ديال لي اديوتي و3 ديال لي باركور يونيفرسيتير. داكور، ممكن نختار وحده اركيتكتور، وحده ميديسين، وحده يونيفرسيتي. ممكن نختارهم 3 يونيفرسيتي، ممكن نختارهم 3 ميديسين. اذا هنايا سي شاك كونديدا وكيفاش غادي يختار. اذا هنايا par le panier est vide. Donc c'est un petit problème de connexion. Voilà, ajouter غادي نمشي لهنايا. دونك هنا ممكن نشوف ريغل دو كونستيتيوسيون ديال البانيي باش نقدر نكون يعني هاد لي شوا ديالي نوجدهم. دونك سي اون اتون لا ديرنيير مينوت هادشي اللي غيوقع لينا، السيت كيكون معطل.
لأن tous les étudiants دابا خصهم يدخلوا. دونك فوالا تلقاو هاد المشكل هذا. إذا هنايا هي جاتنا هنا لا روبريك. هنايا on va choisir par exemple les années ديال université ولا دبلوم d'architecture. إذا هنا ممكن أنني يعني نوضع هنايا غادي نجي je sais pas يعني par exemple ندير par exemple tu vas faire chimie Nantes إلى آخره ولا sinon أنا je peux faire juste comme ça chercher par ville كل واحد يعني باش غادي يقدر يبحث أو par région. يعني ممكن ندير par région ندير مثلا رونال يعني فوالا غادي نمشي لتمايا وغادي يخرجوا ليا لي زونيفرسيتي اللي كاينين و لي فورماسيون اللي كاينين. يعني عندي ليسونس بروفيسيونيل ليسونس فورماسيون ديكول يعني سبيسيال. إذا هنايا ملي كندير هنا عندي الباس يعني الكونكور ديال الميديسين. هنا عندي ليسونس على حساب لو شوا اللي بغيت واش الدروا واش ليكونومي إلى آخره. مثلا سي جو في ايكونومي غادي نكليكي ايكونومي اي جو في choisir. إذا هاد الأول جو في فيغ عاوتاني دوزيام شوا فوالا فيغ سي با دوزيام شوا. ولكن من الأحسن الواحد يكون عنده لي شوا يكونوا يعني متقاربين. هنايا عندنا اندستري فارماسيوتيك يعني كوسمولوجي اي سونتي. انا بالنسبه لواحد اللي عنده ان بروجي اللي هو كلير ما كنظنش غادي يخرج على واحد المجال اللي يكون عاجبو. يعني بو شونجي لا فيل ولا لا ريجيون الى اخره. ولكن يعني ما يبقى في ميم شوا. اذا هنايا الا دخلنا باش كنكليكو هنا كنشوفوا لي زانفورماسيون على هاد l'université. هنا تلقى ليسونس إلى آخره mention économie gestion bac plus 1 université ديال Saint-Étienne. هنايا formation proposée par un établissement labellisé Bienvenue France. إذا هادي كاينة هاد العام بالنسبة لهاد السنة établissement connecté à l'application campus études en France. إذا هادي مهمة حتى هي الواحد يرد لها البال. وكتشوف هنايا لو نومبر d'études إلى آخره. هنا تشوف لو نيفو exigé c'est un B2. Date limite d'intégration à la formation c'est le 2 septembre. Parcours هنا date limite d'intégration niveau exigé B2. هنايا تلقى دي زانفورماسيون اخرين enseignement Saint-Étienne. إذا هنا date وقتاش la soumission de dossier entre le 1 et le 15. اللي بغا السيت ويب ديالها يعني ممكن انه يدخل هنا باش ياخذ دي زانفورماسيون على هاد l'université. إذا هنا ملي كندخلوا هاد المعلومات مهمة لأن يقدروا يعاونونا هاد لي زانفورماسيون اللي غناخدو pour faire la lettre de motivation ديالنا. Donc on va faire la même chose هنايا. Donc أنا je vais pas trop tarder لأن هداك الشيء كيبغي الواحد يديرو فوالا شوية على بعد باش يكون عارف لورينطاسيون ديالو كاس كيل فو اكزاكتومون. يعني واش فيليير اللي في ايكونومي واش انجينيوري الى اخره. إذا هنا نزيد لا troisième. Vous avez déjà هنايا هاد لا فورماسيون. دونك جو في شونجي ناخد فورماسيون اخرى هنايا. دونك هنايا فوالا دونك هنايا ادمينستراسيون دروا ايكونومي جيستيون. هنا ندير جيستيون بروميير اني فوالا. دونك هنا دي زانفورماسيون على هاد ليطابليسمون. هادي فين كاينة؟ هادي كاينة في Clermont-Auvergne School of Management فوالا إلى آخره. دونك fermé et je vais la choisir. إلا بغينا نزيدو شي وحدة بويسكو جي اختاريت 3. إلا زدت شي وحدة ما غاديش يبغي يعطيها ليا بيان سور. ما غاديش يبغي يعطيني هاد المرة لأن يقول ليا عندك tu as choisi 3 choix. إذا هنايا si on fait مثلا administration publique فوالا ملي غنجي هنايا pour ajouter فوالا هنا غيجيني ميساج vous pouvez pas ajouter 3 formations de ce type. donc voilà. donc هنايا خصني نمشي نبدل. donc هنايا toutes les autres formations هنا غندير gradué Maroc. في كاع نكتب غير ماروك اكزومبل. وغادي ندير الا بغيت نزيد نحدد لا ريجيون ولا لا فيل فوالا. ولا مثلا بقينا في نفس الريجيون
غادي نديرهم هنايا، وغادي يعطيني لي اديوتي اللي كاينين اللي ممكن أن ندفع عليهم. إذا هنايا غادي نختار هاد لي اديوتي. كاين بزاف ديال المجالات، وأنايا جوريديك، سوسيال، شيمي إلى آخره. باش نبقى دائما في واحد بغينا نقول واحد لارموني مع لو شوا ديالي، ممكن أني نبقى في تو سكيي جيستيون. داكوغ، ممكن أني نبقى في تو سكيي جيستيون ادمينستراتيف كوميرسيال، ولا باغ اكزومبل سي اون في كوم سا. هنا يعطيني هنا يعطيني لي فيل اللي فيهم. ممكن أن ناخذ مثلا ديال ليون سيليكسيوني، ممكن ناخذ ديال سانت إتيان حتى هو إلا بغينا سيليكسيوني، ممكن ناخذ ديال هنايا حتى هو سيليكسيوني. فوالا، ولا يعني هنايا لي شوا، هنا لي شوا هذا سي دي شوز ديال الواحد خصو يكون فكر فيهم على بعد إلى آخره. ناخذ مثلا انفورماتيك، فوالا غادي نزيدها سيت فالونس اي فوالا. دونك هنا إلا بغيت نزيد شي واحد آخر ما غاديش يعطيني، يقول لي فوزافي ديجا يعني وصلنا لسبعة. فوالا، غوتور أو بانيي دو فورماسيون. غادي نمشي للبانيي دابا ديالي فورماسيون، غادي نلقى فيه هما هادو لي فورماسيون اللي عندي. إذا عندي 3 ديال لي ليسونس و 4 ديال لي ADUT. Voilà. Après, d'abord, qu'est-ce que je dois faire? C'est rédiger des motivations. Voilà, motivation pour chaque établissement. إلا كانوا من نفس النوع ممكن نعزلهم في دقة وحدة وندير لهم موتيفاسيون وحدة، أو ممكن نعمل وحدة بوحدة ونزيد. مثلا غندير هنايا موتيفاسيون ديالي، هنايا غنمشي هنا خاص ضروري واحد مثلا ناخد هكا باش نديرو هنايا العنوان ديال إلا كانوا من نفس النوع. Et voilà, هنايا madame monsieur actuellement étudiant précisé de lycée الفيليير إلى آخره. ونحدد النقاط علاش يعني اختاريت هاد الفورماسيون، كيفاش درت حتى اختاريتها، كيفاش درت تعرفت، سوا اترافيغ لو سيت، سوا اترافيغ لو كونسيي، سوا اترافيغ شي ان امي ولا لا فامي الى اخره. وتزيد بان باغ اكزومبل دخلتي شفتي لو سيت، شفتي لي زيتود اللي كاينين تما، وتعطي واحد لامبورطونس ديك لونيفرسيتي بان راها غادي تساعدك باش دير واحد لو بروجي بيرسونيل ديالك. ومن بعد يعني خصك تبين توت لي موتيفاسيون ديالك لهاد لا فيليير، اي بيان سور ليتابليسمون. الا كنا غنديرو ليتابليسمون، سينو ما بغيناش نديرو ليتابليسمون ممكن نبينو غير في هاد لا فيليير. وبالتالي يعني هنايا ممكن ان الواحد فوالا هنايا ما خصكش دو با ديباسي 1500. فوالا، دونك هنايا هادي كتكون عندك لا موتيفاسيون ديالك. هنايا ممكن ان نديرو هنا ونزيدو هاد ناسوسيو مع هادي، يعني ميم موتيفاسيون، ولا نعاودو نكتبو وحدة أخرى. هنا نعاودو نكتبو وحدة أخرى، غادي تكون عندنا هنايا الآخر. داكوغ، يعني تعاود تكتب موتيفاسيون أخرى ودير ليها واحد لونطيت ديالها هنايا. إذا هنا أنا بالنسبة ليا جو في تو أسوسيي. فوالا، غادي ندوز لي موتيفاسيون ديالي، غادي نمشي لغوتور البانيي باش نشوف. إذا هنا غادي نلقى بأن tout est complet. فوالا، غادي ندوز لهنايا ريديجي مي موتيفاسيون بالنسبة لهادو. هنايا كاين مجالات مختلفة، كاين هذا وثلاثة بحال ممكن ندير لهم ميم لتر دو موتيفاسيون، وهذه مختلفة بطبيعة الحال خصها تكون عندها يعني علاش اختاريتي لانفورماتيك إلى آخره. إذا هنا ممكن نختارهم ثلاثة وندير موتيفاسيون وحدة، وغادي تسجل فيهم ثلاثة، نعطيهم واحد العنوان ديالها نخليوها باغ اكزومبل بحال هكا باش تكون عندي هنا كلير. وهنا لا ميم شوز مدام مسيو فوالا اكطوالمون étudiant، ونحدد نفس الشيء يعني الدراسة ديالي، وكيفاش درت حتى عرفت هاد ليطابليسمون، واشنو هي نقاط القوة ديالك، يعني لي بوين فور ديالك فاش انت مزيان الى اخره. كيفاش ممكن ان هاد نقاط القوة ديالك يساعدوك انك تانتيغري هاد ليطابليسمون، وانك تقدر تساير المجموعة اللي كاينة تمايا. زائد بان الاضافة اللي ممكن تعطيك هاد ليطابليسمون، لو بلوس اللي ممكن يعطيه لك يعني من خلال يعني لا فورماسيون ديالهم، لا كاليتي ديال لي بروف الى اخره. وابخي واحد فورمول دو بوليتيس اللي كتكون
veuillez monsieur agréer يعني mes sentiments les plus distingués إلى آخره، ولا كل واحد comment il peut finir يعني الهدف ديالو لا موتيفاسيون ديالو. دونك فوالا، دونك هنايا كنعملو الموتيفاسيون ديالنا. اون فا هداك تبقى لينا بالنسبه لهادي خصنا نديرو ليها يعني ديالها بوحدها مختلفه لان انفورماتيك، ولكن انا دابا بالنسبه ليا سي جوست ديمونستراسيون. دونك هنا ملي غادي نمشي الباني ديالي غادي نلقى الامور كامله وجدات، يعني ما بقاش عندي مشكل، تو تي كومبلي. جو سوي كانديدا الان، ملي مشيت جو سوي كانديدا فوالا هنا غادي نلقى بان كلشي عندي مزيان، وبالتالي ندوز ليطاب ديال pour soumettre le dossier. إذن هنا كما كتشوفوا كلشي كيخرج عندي complet. Et maintenant j'ai bien lu mon dossier certifié et je vais le soumettre. D'accord? Donc هنايا avant de le faire حيت le paiement ديال Campus France tu peux le faire avant ou après, juste après، mais الواحد خصو يعملو يعني كل ما دارو كل ما le dossier ديالو غادي il va être étudié par Campus France وياخد un rendez-vous. Sinon إذا ما دارش le paiement واخا يدير هادشي هذا كامل ils vont pas te donner un rendez-vous، هادشي هذا ne va pas être pris en compte. يعني هاد لي شوا هادو ديالك. و لو بايمون ديال كومبوس فرونس نو غارونتي با بان ليتيديون راه صافي راه غادي يمشي راه مقبول، يعني كيبقى على حساب لي جونيفرسيتي اللي غيمشي ليهم النقط ديالك وغتمشي ليهم لا موتيفاسيون ديالك وهما اللي غادي يجاوبوك. اذا هما اللي غادي يجاوبوك في واحد لا روبريك اللي خاصه بلو سويفي ديال لو دوسي ديالك. البايمون كاينه في كريدي دو ماروك، اذا كتمشي كريدي دو ماروك ما كاينش عندنا يعني ما عندهمش تما واحد ان كونت بونكير، il suffit بانك يعني كتمشي تما كتقول لهم راه بغيت نخلص كومبوس فرونس وما غادي يعطيوك. اذا هنايا ليسباس كومبوس فرونس فيريفي، هذه ايطاب اللي غتجي من بعد. هنايا ملي غادي يوصل البايمون الى اخره كومبوس فرونس يبغى فيريفيي وغادي يعطيك واحد لو شوا ديال لي رونديفو، وقتاش ممكن دير رونديفو. وليطاب الثالثه هما لي زيتابليسمون اكزامين مي كانديداتور. هنا غادي يجيونا لا ريبونس ديالهم والاكسيون اللي خصنا نديرو، سوا اكسبتي وهنا غادي يعطيك شنو الواحد خصو يدير، سوا ريفوزي. لان هنايا هذا هو ليطاب اللي من بعد غادي حتى يدار لونتروتيان. هذه ليطاب الاخرى اللي كتكون في لو موا 5 ولا في لو موا 6 اون جينيرال، يعني كتاخد شويه الوقت كتعطل. من بعد ديك الساعه كدوزو ليطاب الاخرى ديال جو سوي اكسبتي. اذا هنايا جو سوي اكسبتي يعني هذه كتجي ايطاب اخيره بغينا نقولوا جو سوي اكسبتي. هنايا عاوتاني غادي نعملوها في الوقت ديالها، يعني هنايا غادي كتعزل شنو البروغرام الى اخره اللي تقبلتي فيه وكدير الاجراءات ديال فيريفيكاسيون ديال لو دوسي ديالك. فوالا، اذا نتمنى ان هذا الفيديو يكون ساعدكم شويه. كما شفتوا فانا شويه رابيد عملتها رابيد لان بون بالنسبه لي ستوديون سا بران بتي بو دو طون سيرتو بور يعني لو بروجي اللي ما كانش واضح الواحد شنو غادي يعمل الى اخره. بالنسبه لي موتيفاسيون ديالو عاوتاني خصو ما يزربش فيهم، يعمل شي حاجه اللي ان بو تكون كونفانكونت بلوس يعني راه غادي يكون باش تدخل لي نوت ديالك راه تقدر تلقى مشاكل في لاطاي ديال لي فوتو الى اخره، فاي فو كومبريسي وما يكونش عندك سا ديباس با 300 كيلوكتي. دونك بالنسبه لي فوتو بالنسبه لديك لي نوت الى اخره. اذا نتمنى لكم التوفيق والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.